اعلان بيقول ان العربيه محركها 2000 سي سي بتستهلك بنزين اقل، واعلان تاني بيقول ان اب اشترى عربيه عشان يحمي عيلته وحس بالامان لما ادى العربيه دي لواحد من ولاده. تفتكر انهي اعلان في دول اقوى؟ التاني طبعا، لانه اشتغل على مشاعر العميل. عشان كده الستوري تيلينج مهمه في التسويق، بتخلي العميل يتفاعل مع المنتج بس بشكل عاطفي بدل ما يشوفه مجرد سلعه، وفي نفس الوقت بيساعدك تميز منتجك عن منتج المنافسين ويخلق ارتباط ذهني بين العميل والعلامه التجاريه. عشان تحكي قصه تسويقيه تعرف بيها تقنع العملاء بتاعتك، اول حاجه ابدا بموقف الجمهور متعود يسمعه، حاجه الناس تقدر تتخيلها بسهوله زي مشكله يوميه بيمروا بيها. 2، قدم الحل اللي هو المنتج بتاعك كجزء من القصه، ازاي المنتج حل المشكله بطريقه طبيعيه ومنطقيه. رقم 3، اختم القصه برساله، يعني خلي العميل يحس ان المنتج مش مجرد حاجه ماديه لكن بيساعده في حياته. من الاخر، الناس مش بتشتري منتجات، الناس بتشتري مشاعر، بتشتري تجارب. استخدم القصص عشان تخلي المنتج بتاعك مؤثر في حياتك.